هلو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل يا ناس حبايبي. رجعت لكم مقطع جديد صاير مثل ما انتم شايفين شباب. اكيد منكم شايف كثير شباب انا هون grand master حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين حبايبي الكرام. يعني كانت رحله كثير طويلة شباب. ليك شباب، محتوى اليوم شباب مو هذا ال grand master شباب. ال grand master رح انزلكم المقطع الملخص رحله الصعود الى grand master شباب، رح يكون على القناة الثانية شباب، على قناتنا الثانية اليكو شخطه gaming شباب، رح تكون هناك كله مخصص لل grand master كل شيء ستير. so ladies and gentlemen، الاهم من هيك شباب، لسه من شوية ستير القبضة هي حبايبي. الصراحة كنت منتظرها كثير. لهيك شباب قبل ما مقطع ستير لا تنسوا الصلاة على محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، وخلينا نبلش نحذف هدول الاثنين يا ستير ونضرب اول ضربه. تمام والله شباب، الصراحة يعني انا كنت متفاجئ من هذا الشيء انه نزل حدث الان. عن جد what، لانه شباب هون في حدث رح ينزل غدا، فكرت يعني ما رح ينزل شيء. so القبضة الاسطورية شباب، القبضة كل قبضات شباب، هالقبضة شكلها كثير مميز شباب. حبيبي حتى مانو يعني روعة. هات نشوف الضربة. طبعا شباب مثل كل مرة شباب حظي البيض، كل مرة كل مرة اشتهيت مرة واحدة شباب اعمل لفة هيك تطلعني تعمل هيك تطلع اول لفة شباب، بس لك للاسف شديد حبايبي حظ بيض، الحظ بيض يا ستي. انت مانو يعني والله حرام، اقسم بالله حرام. يلا باقي 4 لفات شباب، باقي 4 لفات يا اساطير. طبعا هون شباب لما تدخلون على الحدث، اي حدث تدخل عليه شباب في نصيحة مشان تعرفوا شباب يعني كم من جوهر يلزمكم شباب، يعني مشان تعرفوا تجهزوا حالكم شباب. بالنسبة للحظ اللي عندهم الحظ بيض مثلي تجهزوا حالكم شباب، يطلع لكم هم كمية الجواهر اللي لازم تجيبوها شباب. عندنا اول لفه 9، 22، 79 و 200، 300، 400، 600. والله هي غالية شباب هذه القبضة، بالعادة بيكونوا 500 اخر لفه حبيبي والله. عندنا ال MP 40 شباب، عندنا اياه، عندنا اياه هذا ال skin. يلا ان شاء الله ثواني ناخذ هدول على اليمين شباب، ممكن هيك يعني يختلف بالحظ او يصير هيك شيء اشياء غريبة عجيبة معلم. ثواني باللوز حبيبي والله ايه تمام. طبعا شباب كنت من شوي على البث المباشر، رحله ال fire ال grand master كانت 12 ساعة حبايبي الصراحة، يعني من شوي سكرت البث، نزل حدث الان، انا هلكان حبايبي. ان شاء الله غدا رح انزلكم ملخص رحله الصعود الى grand master يا اساطير. يا اخي اجتهدت مرة يطلع لنا من اول لفه ولو هات لا شوف شو هاي. يلا هنحصل على ال skin يا ستير ايه تمام. okay شباب هذا هو ال skin شباب الجميل، القبضة الاسطورية شباب، القبضة ترجع grand master شباب، ترجع grand master حبايبي. طبعا شباب في اسف شديد في مشكلة اللي هون شباب، انا قبل ما اوصل ال grand master هون، شوفوا طالعين عندي هون موجود، يعني شوفوا معي هون عندنا هون 3239، يعني الحمد لله جبنا ال top، تقريبا top 20 ولا 30. طبعا انا وقفت اللعب انا حبايبي كثير منهم طلعوا. هون كمان عندنا 3229 39، يعني جبت تقريبا شباب على حسب من شوي جبت تقريبا top 20 بال global شباب حبيبي والله. ladies and gentlemen مثل ما انتم شايفين حبايبي الكرام، اللوز اللوز. طبعا شباب راح نفرجيكم ان شاء الله، هي نفرجيكم حاب والله بصراحة شباب من شوي كنت على البث وما انتبهت على الكادي اللي كانت عندي 21 من الكادي شباب حبيبي والله الهيت 20. it's okay. طبعا شباب الرحلة كانت كثير قوية شباب، راح مثل راح ارجع برجع بعيد برجع بقول لكم، راح انزلكم ملخص ان شاء الله حبايبنا غدا صباحا على تقريبا الساعة 12 بتوقيت المغرب العربي، وما اتذكر بتوقيت 12 وفوق شباب بكل توقيتات. okay حبايبي عندنا شباب ننتظر هذه القبضة نشوف. وال حبيبي والله. طبعا هاي شباب بدها نحط ال box، هاي بدها نحط ابو ال box شباب، هاي بدها نعمل هيك نحط كلها وندخلهم شباب نشوف. والله حطيت الرقصة ال grand master، نشوف راح يضربونا ولا لا، هذول راح يتيموا معنا ولا لا حبايبي. هات نشوف حبيبي والله. ايه تمانو ladies and gentlemen wow شوفوا اللحن شباب والله والله شكلها يعني عم تاخذ الايد كله على بعضه شباب. توني ناخذ شي سلاح. طبعا هذه القبضة ناخذ شي بس ال AK ازرق، يكون لون ازرق معلم. يا boy يا boy، تفرجوا على القبضة شباب كيف شكلها حبيبي والله. تعال نروح نجربها بال box شباب. yep بو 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 بو. تعالوا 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 راح افرجيكم فن ال box. خلينا نجرب حتى. ها راح يدرفني شي ولا لا؟ والله ما قتلني. ولا سائل. المدمرة، المدمرة معلم، ولا سائل يا معلم حبيبي والله. طبعا شباب رح نشوف ان شاء الله، ما اعرف، اعطونا لكم بالتعليقات. ابلع headshot، ابلع، اعطونا لكم بالتعليقات بدل القبضة الجديدة شباب. شباب طبعا شباب ما راح لاحظتوا على كنزة ال fire pass، كنزة ال fire pass الجديد شباب، مو ال fire pass، ال ranked، ال ranked شباب، ال ranked. يا الله. تعال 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 يا اخي يا اخي، طول بالك طول بالك طول بالك. لا حول ولا قوة. شباب بدي headshot، بدي headshot شباب. تين تين تين. تعال بالبوكس، تعال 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 يا حريمي، تعال تعال يا حريمي، تعال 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 يا حريمي، يا حريمي تعال بالبوكس ولا تعال. لك انا خلاص، انا قررت اجيب اضربهم بالبوكس. ابلع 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 يا اخي. شو هذول؟ ليش هيك خوافين هذول يا شباب؟ يخرب بيت سنتهم شباب. تعالوا هون يا جميل، تعال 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 ابلع يا اخي. بلقلق ورا بلقلق. okay حبيبي والله، اللوز اللوز هيك تعجبني معلم. اللي بعده حبيبي والله. تعال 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 حبيبي، تعال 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 يا جميل، تعال. ابلع ابلع ابلع، تعال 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 تعال. شوف مين وحده افضل، عندي ولا عندك؟ راح يقتلني، قتلني ولا قتلني الدب، الدب قتلني يا اساطير. okay ladies and gentlemen، محاولة أخرى، كم محاولات أخرى شباب. حبيبي والله وقف وقف. لا يا وسخ، لا لا يا وسخ، لا. ثواني ثواني معلم، بدنا نجرب محاولة أخرى شباب. يعني خلينا نطلع ب5 kill على القليلة شباب، على القليلة يعني. طيب تجيب 5 kill ابلع ولا؟ يا أخي تعال بالبوكس، لك تعال، شو واحد بيهرب؟ بيهرب. يلا يلا اطلع على اللوبي، على اللوبي، يلا على اللوبي، على اللوبي، على اللوبي، على اللوبي، على اللوبي. تعال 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 شوف حبيبي، تعال تعال تعال. شوفوا شباب حتى ال MP5 شايف الجديد والله شيء مرتب. خلاص خلاص شباب، شفنا 5 kill ات، يكفي يكفي يكفي. حبايبي الكرام، تفرج على رقصة ال grandmaster، يا سلام. انتظرونا شباب على قناتنا الثانية يا حبايبنا، رح انزل لكم مقطع ان شاء الله غدا على قناتنا الثانية يا اساطير. انتظرونا حبايبنا، مقطع ال grandmaster الملخص كم game ات هيك اسطوري على القناة الثانية يا شباب. ان شاء الله عجبكم المقطع هذا يا حبايبي، ان شاء الله انبسطتوا معنا، بشوفكم مقاطع جديدة يا اساطير. لا تنسونا باللايكات والشيرات والبارتاجات، لا تاخذوني شوي تعبان شباب الصراحة، 12 ساعة من شوي كنت على البث حبايبنا. ان شاء الله انبسطتوا معنا من شوي على البث. اكتبوا لنا التعليقات شباب شو رايكم كان بالبث، وكثير من الاشياء حبيبي والله. بشوفكم على خير، سلامات، تصبحوا على خير حبايبي، الى اللقاء.